الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. أرانت نجاو يا جماعتين إدون نترجم نخون مكتبة شيخ خنيا شيخ جمال برترجمنا مقالة الرضا خيستي مكتبان تونغوان اسم فكاتو قدنا إسيتي في أكو مثلا جاهونو ديجيتال مكتبات ديجيتال لايبراري تدي بورا في اللي إنه هذا كمبيوترات اللي مجيء ساجرتي خان ما فوق شيء كان كينيا برجودو شيخ ميكائيل أكو مثلا شيخ جمال في خيسموت شباب برات اللي نورت ترجمة ميه وان إسان جانغاي سانرا سلامتا تكتكا في غير قاد أمس ويا جمعة خنا في خطابا كان اللي إبسا كيسان نقولن بربانا أسمعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ جمال كم نجا يا نجا شيخ أبياتي إسان في المدرسة سلاga kitabni rabbi umu kitabni heddu asitti argama rabbi jalla ta'ala ya khafaru ifa bareeduudhaan kitaaba galchanii ammallee galchuudhaaf deemanii haala biirootis kun haala gartan kanaan akkaataa itti gartee biiroo keessa ta'anii fi biiroo hunda mijeessanii waan jiraniif namoonni kitaabni dhibe waa'u kitaaba dhabe kitaaba dubbisuun dhabe jedhu maktabaa kana dhufanii kitaaba dubbisuun akka danda'amtu asumaan isin hubachiisuu barbaanna. شيء أبان مكتبة خنا أنا مونا من جاي كورمو خمسين زيارة مكتبة تدوبه كان شيخات تني سندبس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تدراتي ربي خدنا بلني حاجو. إيجاسي كيسموه تورا نفتني زيارة مجا نجان نفتني تبع كيسة أرقام تاني تبع خانو اللي نتفيد منه دلوني نبودا اللي نتفيد من ربنا هقول الجنة. كتاب نجا وادي كوخني كتاب شرحيهم بيتنا خيسة برباطي ساتها بيتنا خانة تنتك عاليدا بيجرا هنقدر ندامو تك فيني أسمانو جرام بيجنا ما جرا شورا هنقدر هوان بينف كابين يقود راجيتين تلماما كابيني كتابا من الجلفتون المانيف دلو تبوداتي في كتابه أبو دادا خنافو وري وانا كنا حبوا كباتنيس كتابنا كنا أكا غربياتي كندجن خلينا خينيا والله جادا جايبنا يا دكتور شيخ جمال نما خايو كابو رغمتي إفدورا واحد دودا لقى جراني ربي جدا سالي حفظوا أمري ربي هذه السوء ما يدري من بركة ربي حبوا فيه والنجتو برباد شيخ فني تيجي تبي السعودية عربية أجلها مكتبة أكيد كتابة دراني بلا تابون مرة كتابان إفدورا قلتني إفدورا جارني كتابان كلا مالي تكات أما شيء كوني تيجي تاجي جلتو أنا ما أقول قدام ككتاب مكتبة بيجي تولع جراني تكات بيجي نما تناجر يسيوان بينه إفدورا ملكة كلكة وانجو سيرة فتشو كبانينجا جزاكم الله خير أسمعنا قلتوا ما شكرا جزاكم الله خيرا تدبلوا دان ما كتابنا سكيسة أرجوان كتابون كيسا مراسا أكنوا خباهتي مالفار ترجم شيخين. كتابنا سكيسة أرجوان تدراتي يو أمير كتاب بني تراجل كمني ترى مباس ولا كتي هيا شيخ علي حسن شو نتيلنا كسمتي ستة جماعة مالي الدرار الأورومي الدرار الأورومي خشري أجرومي ده شيخا خنو ستة جماعة سنين أداد سنين خنو بسم الله هاو ما شاء الله كسمتي أزين موجا شرحي وانا الدداتي خنمو فتاوى ابن تيمياتي شيخ الإسلام ابن تيمية ابن تيمياتي خنمو سننوتا مجلد تكتك متونا إساتي أكسم مو مجلد إساتنا خنما شرحي موطأ بن مالكي خن نسيدا خنمو تحفة الأحوذي شرحي الترمذي خن فتح الباري ده خنمو سير أعلام النبلاء الله أكبر إمام الذهبي خنمو شرحي ابن ماجه هذا خنمو أبي داودي خنمو سلسلة شيخ الباني دي كنافي خنمو سنن الكبرى ده خني خاسين كتترين خنا رابو خنيلين كشرحي ابن ماجه خشيخ محمد الحريري شيخ محمد الحريري الله هيساتي خن قافة بودر قافة وديه مو كتابة خنا مالهم صحيح وهاج الوهاج كوكب الوهاج على شرح ابن حجاج ابن حجاج ابن ماجه أكاسي خنيلين أضواء البيان قا تفسيره خنيلين جامع أحكام القرآن تفسير رجرا مجاونا نسخة
جهة ترباتي جرا ونستغفر القاسمي فتح القدير كسكسي جرا ابن كثير اللي نكون واسين جرا ما شاء الله أكاس إن شاء الله عندنا لكاو قفان وريت فايدة ربنا جنة أكن شكرا جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم شيخان كينيا شيخنا مرشد كينيا شيخ ميكائيل فيكم سن أبا مكتباتنا شيخ جمال وجين ثاني أرانتنا هنو زيارة مكتبة على خنانغوني أسمانو دام ستكتنوتي دام ما روادو دكتور رياض الإسلام تندرج تكنانجي namni maktabaa ofii qopheeffee hawaasni akka irraa fayyadamu godhuun Itoophiyaa teenya keessatti hawaasa keenya keessatti hin beekamu je. Haala kana akkanatti mijeessanii namni tokko tokko dhufee bifa galmeetiin illee irraa fudhatee dubbiseetiin hin deebisuun hawaasa keenya keessatti akka fakkeenya namaa ta'u akka aadaa ta'u godhanna kitaaba walii ergisuun kunillee beekamaa haa ta'u jenna asumaanuu gaashee keenya hedduu galatoom jennaan. Itti aansinee waa'ee diijitaal laayibirariiti yookaan kompiitarri kun maaliif as ta'a? Isa kanarraa ibsa takkee. أشرا بسم الله كونيغا أما يرون غير ديجيتالات نانوا دي بوجستي كتابنا ما سير الجروحنا خلاص الباران اسكيس ولتك أمنه بفال PDF فيتينيس نموت الددا خنقرتي قبر باتشتا تعريف إرجوفيس كتاب حارب أسرت جبوفنه تبعنا نسجل جرتي نموت فكينيا كتابن كنا برينتي بدأتوا في الصفحة هنقطعوا فكينيا كرادو بيساني ورقتي فدأتوا ديمانيس يا ربي جعل فودراتي مطبعة ستي كوبيسينه برينتي غوني في ورقة عن خلاص أربعة فدأتني ديمو وكينيا في إمام مسجدات الجرا خالي ساني في ميجوينه إمام مسجدات اللي خطبة ساني خلاص أربعتهن في تانية ست برينتي ورقتني ورقة عن فدأتني ديمو وانتو تجرا حالا يرو أمان تندي أمام كينيا كمبيوتر يكون دور كمبيوتر وقف الدو جهاز بودا جلجة كونيمو كمبيوتر أما ياوانا وانسلا جهازني جلاندي مسلم من تشرا كبا أكاس ممو حركان اللي خطو قالان يعني يرو أمان تنا خيستي متطور كجا مسل إس حالي سامو ويا وجي نساء هدولا بوا داداتين يرو أماتيف بوا كبا خناف إسا خنا جرا أما يسوتت أما مكتبات أنا قوني مخنا بودا إسيتن أجرانتي أما يسينه كتابة لفجروس دبلا أسيت اللي أمس كوبيسا خرا لتشوتينو خدمة إن شاء الله هواس خينيا أبدين جرا فدرات يعني خاروري خايورا أن قبلورو بفده مكتبات أنا جرا جنت خيسا بكا جرتي مناريا بكا نمني هندي دفعي دبيسو دندوت كوبيسة هي سما بكا نمني تاي دبيسو دندو أكو مثلا أكو ما نمجي نمني جرتي فدتو بربادولي فكينيا بصفحة أنك تكو فدتي أسيت تبعه قدتي ورقتي فدتي ديموني أكدندو barattoota ilmiitiif waan danda'amu jechuun silaa namni haajaa namaa guutee hin danda'u hanga tokko waan danda'amu tokko akka godhu ammas kitaaban gara fuulduraatti kaayyoon itti qabnu warroota qaraatiirra jiran amma maktaba kanarraa namoota hedduu gaafa kitaaba kana galchinu tullaaba ilmiitiif kitaaban hedduu wajjin galchinee majlisa akka Sheekh Abdunaasir Qobboodhaa akkasuma immoo baadiyyoota garaagaraa keessatti gara qura'aana firii kumaa ol warra baratu jiruuf hirree akkuma sana immoo buluugaa fi riyaada tajriida warroota barataa jiraniif baay'ee kitaaban kanaa wajjin hin galchine hedduudhaaf hirree tullaabni hedduun itti fayyadaman akkasuma immoo ijoollee shamarranii warroota kitaaban sunanaa gahanii waan itti qara'an dhaban hedduuf magaalaa Qobbootitti rabbiin ulaaffisee baroota dabran kana keessa raabsinee irraa fayyadamaa turanii inshaallah gara fuulduraattis khidmaa akkasiitis itti fufaa kanallee asiin gabbisaa أتشينيس قال خاننيس كوبا قبائل ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خيرا إن شاء الله قاعد أمس سيجار رادوما خنتي أستي مكتبات أنا عندي مكتباتون يرو يركباتي مكتبات وفاء خيستي وخاو مكتبة فان نما سبب فان كانت بتوتي ديجيتالي كوفو سنتاني غير ويب سايت تلي وربطتي مكا مقافتي سيرالي كابي مقافتي هوجا موقع رات سيرش كورا اللي خطابنا أسكي سجلوا كنا غير اللغات تلي جيرة تغيير اللغة إلى لغة المحليات تلي قدامي irraa hawaasni fayyadamu akka nu taatu abdii qabna wanni kun eegala rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra galmaan gahu rabbiin ullee haa godhu isinillee warra waan kanaan dhaabbatu nullee warra irraa fayyadamu rabbiin haa godhu asmaratti isin irraa dhaabna hedduu galatoomaa kaameeraamaanonni keenya asumaanuu gar tokkoon sheekotaa gar tokkoon munashidoota gar tokkoon qabsaa'otaa gar tokkoon hayyoota gootota hayyoonni islaamaa wanni kun tokkoffaarraa wanni nu agarsiisu islaamni akkuma madda hadaaraa ta'e madda fayyadama hadaaraa kanallee teekna takniyaa kana jalallee deemuu qabaa kompiitarilleen kitaabaa fi inni waliif diina osoo hin taane dhiraata osoo hin taane waliin hawaasa akka fayyadaman akka waliin taa'uun kun meeshaa yookaan akka nama rasaasa diinattiin qopheeffachaa jiruuti jechuudha. Wallaalummaan hoggaanii fi diina taatu barnoonni agartee bilisummaa yookaan
إفجنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة إلى اللقاء آخر.